السلام عليكم، مرحبا بكم مع وصفات مريومة. فيديو تاع اليوم ركزت لكم على علاج حساسية الصدر وضيق التنفس وخاصة أصحاب الربو، وعلاج السعال الحاد والسعال الجاف. وهذه الوصفات صالحين للكبار والصغار، لكن قبل ما نمر الفيديو راح نقول لكم انه هذا الاسبوع ان شاء الله ندير لكم وصفه خاصه بالاطفال الرضع اقل من عامين، بالنسبه لسيلان الانف والسعال، الزكام او لا غريب، الانفلونزا للكبار والصغار. تحضروها وتخلوها في الثلاجه اي وقت، او اي احد في العائله اصيب بلا غريب تلقاوها واجده وتعالجوه بسهوله. المهم الفيديو تاع اليوم نبداو على بركه الله. بالنسبه للوصفه الاولى اللي نحتاج فيها عصير البصل مع عسل النحل. تحكموا البصل، تبشروه او تسكرفجوه، تعصروه في كوب خاص او قطعه شاش تكون نظيفه، تتحصلوا على ماء البصل. نستخدم عصير ملعقتين من البصل وملعقه صغيره من عسل النحل، خلطوهم جيدا مع بعض، وتعطوا لأطفالكم أو للكبار ملعقة صغيرة صباحا وملعقة صغيرة قبل الفطور وقبل العشاء، ويوميا لمدة 3 أيام. البصل لازم تعرفوا أنه يتأكسد ويتسمم لما يتعرض للهواء، لذلك دائما أعصروا كمية قليلة، حتكفيكم 3 ملاعق صغار في اليوم وكأنه سيرو، وتحطوها في الثلاجة، تغطوها بكيس بلاستيكي أو قارورة زجاجية، صالحة لمدة يوم. بالنسبة للأطفال الصغار تقدروا تستخدموا لي جوطاب الخاصين بالدواء باش تسهل عليكم العملية. أما بالنسبة للوصفة الثانية اللي هي عبارة عن تيزانة أو مشروب الزحتر، نحتاج فيه حوالي كأس ماء وربع، ونضيف له ملعقة من أوراق الزحتر، يطبخ. بمجرد ما يغلي الماء نطفي عليه نخليه يتفاعل، نصفوه، نضيف له ملعقة عسل نحل، ويشرب قبل النوم كأس كل يوم حتى تشفى. وهذا المشروب جد مفيد للجهاز التنفسي وأمراض الصدر، وكذلك اللي يعانوا من مرض الربو والتهاب القصبات الهوائية، وخاصة اللي يكون عندهم ضيق التنفس. وباش تكونوا على علم أنه الزحتر يقوي الجهاز المناعة للإنسان ومفيد جدا للكوليسترول. بالنسبة للمرأة الحامل ممنوع لها تشرب الزحتر لأنه ضار لها، لكن المرضعة عادي. كذلك تقدروا تبخروا بالزحتر، لكن ترقدوا مباشرة لأنه يضرب الريح عليه، مفيد لأمراض البرد يعني لا غريب، ومفيد لالتهاب اللوزتين. تقدروا كذلك تستخدموا زيت الزحتر تدلكوا به منطقة ليزونجين يعني الكراجم أو انتفاخ اللوزتين، جد مفيد الزحتر لهم. أو تحكموا يعني كاس حليب توضعوا فيه ملعقة صغيرة تشربوها على الريق. زيت الزحتر كذلك مفيد. وفي الأخير نتمنى يكون فاتكم الفيديو، وما تنساوش جامل لا فيديو لتعم الفائدة للجميع، واشتراك في القناة ليصلكم الجديد، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.